رز الصيادية، رز بطعم وريحة المطاعم، سهل وسريع وفي دقايق هيكون جاهز معاكي. هنعمله مع بعض النهاردة بتركاية صغيرة جدا، هيطلع معاكي شكل ولون المطاعم بالظبط، ما يختلفش حاجة عن الجاهز. احلى وصفة على الاطلاق، تقدري تقدميها جنب السمك المقلي والسمك البلط المشوي زي ما انت عايزة. سهلة وسريعة وزي ما قلتلك في دقايق هيكون جاهزة معاكي وبتركاية واحدة بس. اول حاجه هسخن حله على النار كويس جدا وهنزل فيها بشويه من الزيت. بعد كده هفرم بصلايه فرم ناعم، بصلايه كبيره طبعا الحجم على حسب الرز اللي عندك. لو عندك كيلو رز تقدري تضيفي بصلتين كبار، انا عندي هنا نص كيلو من الرز. هبتدي بقى احمر البصله كويس جدا بالشكل ده كده زي ما انتوا شايفين. هنا البصله مش دبلانه، البصله انا خدت لون دهبي يعتبر. في الوقت ده كده بقى اضيف عليها البهارات، معلقه كبيره من الكمون، معلقه كبيره من الكزبره الناشفه. وعايزه اقولك ان دي اهم خطوه في رز الصياديه، مش كل الناس بتعملها، ان انت تشوحي البهارات مع البصله بالشكل ده كده وشمي بقى الروايح. عايزه اقولك بجد في حته تانية خالص، يعني ريحه البصله كده مع البهارات وهي متحمصه بسم الله ما شاء الله حاجه في منتهى الجمال، بتخلي الرز زي بتاع المطاعم واحسن كمان. بعد ما حمصت البهارات مع البصله بالشكل ده كده وخدت اللون الذهبي المايل للغمقان ده، هبتدي بقى اضيف الميه المغليه وهي قاعد الرز. انا عندي هنا حوالي نص كيلو من الرز، كوبايتين غسلهم كويس جدا ومصفيهم بالشكل ده كده. هبتدي بقى اضيف لكل كوبايه رز كوبايه ميه. انا عندي هنا كوبايتين رز ضفت عليهم كوبايتين ميه، الميه غلت سقطت الرز بالشكل ده كده زي ما انتوا شايفين. اسيبه على نار عاليه لمده 5 دقايق لحد ما يتشرب تماما من الميه، وبعد كده بقى هدي عليه النار 10 دقايق كمان يكون بقى مفلفل ومفرفر بالشكل ده كده زي ما انتوا شايفين. في الوقت ده بقى هسيبه يتردد تماما كمان، لان انا حاسه ان الحبايه لسه محتاجه سوا اكتر زي ما انت شايفه كده بسم الله ما شاء الله. عايزه اقول لكم لونه وريحته كانت في منتهى الجمال، سهل وسريع ما بياخدش منك وقت خالص. احلى شويه رز صياديه تقدروا تقدموهم جنب السمك، حاجه في منتهى الجمال زي ما انت شايفه كده. عايزه اقول لكم الله على الجمال، ريحته وطعمه بجد كان خطير. شايفين سهل وسريع مش بياخد منك وقت خالص. في الوقت ده بقى هدي عليه النار تماما 5 دقايق كمان يتردد وخلاص كده كان استوى بالشكل ده كده. شايفين بسم الله ما شاء الله. تعالوا بينا بقى نقدمه مع بعض كده ونغرفه. عايزه اقول لكم ان هو كان سخن جدا جدا، كنت بجرفه اصلا بالعافيه. شايفين مش مالكه طبعا من الحله والمعلقه والتصوير، فكنت بقى بحاول ان انا افرده كده واوريه لكم زي ما انتم شايفين بسم الله ما شاء الله. شايفين قد ايه مفرفر وجميل، فلفل جدا جدا، سهل وسريع مش هياخد منك وقت خالص. قدميه بقى لضيوفك كده بقلب جامد. لو انت عندك عزومه، عايزه اقول لك كل الناس بتعرف تعمل الرز ده طبعا، بس في تركايه زي ما قلت لك بتختلف جدا من بيت لبيت ومن مطعم لمطعم، وهي تحميص البصلة مع البهارات. ما بتحمري البهارات كده مع البصلة وتشمي الريحة دي بتخلي الرز في حتة تانية خالص. عايزة اقول لكم بيبقى طعمه مختلف بجد، وتبقي يعني شم ريحة كده نفاذة بس مش شايفة البهارات باينة في الرز، بس انتي مش عارفة ايه هي. الخطوة دي بتفرق جدا جدا على فكرة بجد في الرز وبتخليه في منتهى الجمال. انا بقى قدمت الرز مع السمك بالشكل ده كده زي ما انتوا شايفين. وعايزه اقول لكم الله، شايفين مفرفر ومفلفل وجميل ازاي. تقدري تقدميه بقى جنب سلطه الطحينه وسلطه وبسم الله ما شاء الله حاجه في منتهى ادعمونا الجمال. بلايك للفيديو واشتراك بالقناة، فهذا يدعمنا كثيرا.